اهلا وسهلا، مرحبا بكم في قناة سوما بيلا. العروض لا زالت مستمرة والتخفيضات في مرجان بمناسبة الجمعة البيضاء، فخليكم معايا باش نكتشفوا هاد المنتوجات. اول حاجة عندنا هاد البواطه هادي كتجي في هاد اللون ال gris وفيها الغطايه ديالتها كتجي معاها. بالنسبة لهادو راه كبار، الثمن ديالها دايرة 16 درهم فاصلة 90، وكتجي هادي صغيرة اللون ديالها فحال ال vert pistache مفتوح، هادي صغر من الاخرى. بالنسبة لهادو الثمن ديالهم دايرين 9 دراهم فاصلة 90. كاينه هاد المبشره او الحكاكه، هادي ديال البلاستيك، راها كبيرة. بالنسبة للثمن ديالها دايرة 8 دراهم فاصلة 90، وكيجيو فيها هاد الالوان كاملين اللي كتشوفوا معايا. غندوزو دابا لهاد الكاسرولات هادو، كيجيو هما بثلاثة، كاينه الكبيرة والوسطانيه وكتجي الاخرى اللي صغر منهم، كيجيو في هاد اللون هذا. بالنسبة للثمن ديال هادو دايرين 149 درهم. وكاينه هاد البلانشه هادي اللي عجباني فيها بانه فيها ثلاثة وعندها عده استعمالات. كاينين هاد جوج هادو تقدروا تحيدوهم وتستغلوهم، يعني تحطوا فوق منهم الفرماج ولا على حسب الحاجة ديالتكم، او تقدروا ديروها فحال القراده هكا. المهم بالنسبة للثمن ديالها اللي زوين بزاف هو 69 درهم فاصلة 90، من بعد ما كانت ب 112 درهم فاصلة 90. يعني بصراحة البنات هوته زوينة بزاف، وانا شخصيا خديت منها عجبتني. كاين هاد البريق هذا ديال العصا اللي كيعصروا به القهوة، هذا راه من الحجم الكبير، كيجي كبير هذا، كيجي في هكايا في هاد اللون هذا. بالنسبة للثمن ديالو داير 139 درهم فاصلة 90. وكاينين هاد les étagères هادو اللي داروا فيهم تخفيض، كيجوا فيهم ثلاثة الالوان، فيهم 3 ديال les étagères، الثمن ديالهم 59 درهم فاصلة 90 بعد ما كانوا ب 95 درهم فاصلة 90. وكاينين هاد الكيسان هكا اللي مزوقين بالعلم الوطني، الثمن ديالهم دايرين 22 درهم بعد ما كانوا ب 32 درهم. كاينين هاد الفوطات بهاد اللون bleu ciel، هادو كيصلاحوا للحمام. بالنسبة لهادو الثمن ديالهم دايرين 199 درهم. كاينين هاد المنظمات هادو ديال الشبيكات، بالنسبة لهادو كيجي فيهم لون واحد اللي هو هاد ال gris هذا، الثمن ديالهم دايرين 9 دراهم فاصلة 90. كاينين هاد les moules هادو ديال la tarte، كتجي وحده كبيرة والاخرى صغر منها، هادو من طبيعة الحال راهم ديال الزاج كيف ما كتشوفوا معايا، من الماركة ديال بايركس. بالنسبة لهادو الثمن ديالهم 119 درهم. كاين حتى هاد الشكل الاخر هذا حتى هو من النوعية ديال البايركس، كتجي وحده كبيرة هكا مستطيله وحده صغر منها، فيها جوج، يعني الثمن ديالهم داير 115 درهم. كاينين هاد القوالب هادو اللي عندهم عده استعمالات، تقدروا تدخلوهم الفران او ديروا فيهم ال flan. المهم الثمن ديالهم دايرين 5 ديال الدراهم. كاين هاد البلاطو هذا اللي كتجي فيه ديك الزواقه من الداخل، هذا من النوعية ديال الخشب ديال البامبو، بغيت نعاود نشاركو معاكم لانه عجبني بزاف. بالنسبة لهذا الثمن ديالو داير 140 درهم. كاينين هاد les tasses هادو باقين دايرين عليهم تخفيض. بالنسبة لهادو كيجو هكايا 6 بيهم les tasses في البيض، وكيجو معاهم دوك فحال الطبيصلات ديال الخشب حتى هما 6. بالنسبة للثمن ديالهم داير 129 درهم. كاينه هاد المنظمة هذه اللي كتحط في المجر ديال الكوزينة، كديروا فيها المعلقات الفرشيطات الماس، هذه كيجيو فيها جوج الالوان، الثمن ديالها داير 25 درهم فاصلة 90. وغنشارك معكم هاد المقيلات هادو. بالنسبة لهادو فيهم 3 كيجيو، يعني طقم مع بعضياتو، الثمن ديال هادو دايرين 119 درهم كيف ما غتشوفوا معايا دابا، هذا هو الثمن ديالهم. كاينين هاد القريعات هادو ديال الزاج اللي تقدروا تحطوا فيهم هكا المكسرات ولا شي حاجة هكا. بالنسبة لهادو عمليين بزاف والغطايه ديالهم كتسد مزيان. هادو باقيين حتى هما دايرين فيهم promotion اللي الثمن ديالهم دايرين 21 درهم فاصلة 70. وكاينين هاد البواطات هادو ديال البلاستيك، راه كيبانوا فحال الزاج، هادو تقدروا تحطوا فيهم ال coton disque ديالكم. بالنسبة لهادو الثمن ديالهم داير 16 درهم فاصلة 90. وكاينين هادو وحدين اخرين حتى هما في هاد الشكل هذا. بالنسبة لهادو تقدروا تحطوا فيهم حتى دوك العويدات ديال الودنين، المهم عندهم استعمالات على حساب الحاجة ديالكم. الثمن ديالهم داير 14 درهم فاصلة 90. كاينين هاد الصواني هادو اللي كيدخلوا الفران. بالنسبة لهادو كتجي وحده كبيرة والاخرى صغر منها. هادو البنات راهم تقال وصحاحين بزاف. الثمن ديالهم دايرين 139 درهم. وغنشارك معاكم هاد الطقم هذا ديال الطبيصلات اللي كيجي كامل متكامل. بالنسبة لهذا كيجيو فيه طباصل الكبار واللي صغار واللي صغر منهم، فيهم 30 بياسه. وكيجيو معاهم les tasses ديال القهوة ولا اتاي كيف ما كتشوفوا معايا. بالنسبة لهادو الثمن ديالهم دايرين 299 درهم بعد ما كانوا ب 549 درهم. وغنشارك معاكم هاد les tasses هادو اللي زوينين جايبينهم حتى هما باقين دايرين عليهم حتى هما تخفيض. كيجيو فيهم هاد اللوان كاملين كيف ما كتشوفوا معايا، وراهم كبار وصحاح هادو. بالنسبة للثمن ديالهم دايرين 19 درهم فاصلة 90 بعد ما كانوا ب 27 درهم فاصلة 95. وكاينين هاد les plats هادو كيف ما كتشوفوا معايا، هادو حتى هما راه دايرين عليهم تخفيض كاملين. كاين هادوك اللي غارقين شوية، وكاينين هادو على هاد الشكل هذا كيجي فيهم ال gris وفيهم الباج. بالنسبة لهادو الثمن ديالهم دايرين 15 درهم فاصلة 90 بعد ما كانوا ب 25 درهم فاصلة 90. وكاينين هاد les plats هادو حتى هما اللي دايرين عليهم تخفيض، هادو راه كيجو كبار، كيجو هكايا ديال الزاج، الزاج ديالهم كيكون ملس هكا من الداخل وحرش من برا. الثمن ديالهم دايرين 16 درهم فاصلة 90. وكاين هاد الكاس هذا اللي هو كبير تقريبا راه كيهز 2 ايطرو، تقدروا تستعملوه العصير ولا الماء ولا تحطوا فيه اللبن. بالنسبة لهذا حتى هو راه دايرين عليه تخفيض، الثمن ديالو داير 19 درهم فاصلة 90 بعد ما كان 39 درهم فاصلة 90. كاينه هاد ال boîte اللي خاصة بالخبز، هذه حتى هي راه دايرين فيها تخفيض كبير. كتجي فيها هكايا الخشب وب l'inox وكذلك بداك البلاستيك كيف ما كتشوفوا معايا اللي مزوق، الشكل ديالها زوين بزاف. بالنسبة لهذه الثمن ديالها داير 149 درهم بعد ما كانت 229 درهم. دابا غندوز معاكم البانطوفات. كاين هاد الشكل هذا اللي كتشوفوا معايا في الفيغ، الثمن ديال هذه دايرة 99 درهم فاصلة 90. وكاينه هاد الصفيفره هادي، انا كيحمقني هاد الصفر بصراحة. هادي السميله ديالها صحيحه وعجبني الشكل ديالها، الثمن ديالها داير 69 درهم فاصلة 95. ها نتوما كيف ما كتشوفوا معايا البنات السميله ديالها زوينة يعني صحيحه. وكاين واحد الشكل اللي يلاه جابوه، هادو كيتلبسوا هكايا في الدار، كيكونوا سخيخنين، هادو جايين فيهم هاد الشكل هذا زوين، الثمن ديالهم دايرين 159 درهم فاصلة 90. كاينين هاد les choses هادو، بالنسبة لهادو كيجي فيهم فحال هكا بحال ديال الكروشي، المهم هذا هو الشكل ديالهم كيف ما كتشوفوا معايا. السميله ديالهم كتجي طالعه شوية، فيهم هذاك اللون البيج وفيهم هاد ال noir هذا. بالنسبة لهادو كيف ما كتشوفوا معايا الثمن ديالهم داير 199 درهم فاصلة 95 بعد ما كانوا ب 229 درهم فاصلة 95. كاينين هاد السبرديلات هادو راه خفافين وزوينين يعني مريحين هادو. كاين في هاد الموف كيف ما كتشوفوا معايا، وكاين هاد الازرق هذا كيجي فيهم الكحل حتى هو، وكاين هاد ال noir هاد الكحل هذا. بالنسبة لهادو الثمن ديالهم دايرين 139 درهم فاصلة 95 بعد ما كانوا 149 درهم فاصلة 95. وكاينين هادو اللي كيجي على هاد الشكل هذا، هادو كيجيو عاليين، كيجي فيهم غير لون واحد، هاد الكحل هذا كيف ما كتشوفوا معايا. بالنسبة لهادو الثمن ديالهم دايرين 249 درهم فاصلة 95. وكاينين هاد البانطوفات هادو كاملين البنات راهم جابوهم جداد، يعني راهم مدخلين بانطوفات في مرجان وفي عده اشكال كيف ما كتشوفوا معايا. كاينين هادو تا هما اللي يلاه جاو دابا، دايرين هادو 69 درهم فاصلة 95، فيهم الزراق، فيهم الخضار، فيهم الكحال. كاينين هاد الشكيلات تا هما الاخرين، هادو دايرين 100 درهم. وكاينين عده اشكال، وكاينين هادو اللي كيتلبسوا هكايا في الدار تا هما فيهم عده اشكال والوان. المهم خواتاتي كان هذا هو الفيديو ديال اليوم، ما تبخلوش عليا من les likes، وكذلك انكم تشتركوا في القناة باش تشجعوني ونحط لكم الجديد بحال هاد الفيديوهات هادو. شكرا لكم بزاف، وكنتمنى انني نلقاكم بخير وعلى خير في الفيديوهات المقبلة ان شاء الله، وبسلام عليكم.